رحمه رحمه بشرفك يلا. محمد الساعة 11:30. طيب شو بدي انام انا؟ كل صحان بكير. محمد اذا تنق فوق راسي. يلا يلا تعال بلا نق. محمد وحياتي ما تعمل هيك خلاص. هذه الصغيرة اخذ ولا هاي؟ عن جد تحكي؟ كفوكي؟ هاي هاي. عم قلبك انا اخذت اكثر منك اوعي. يلا. بيجامة. خلص بكفي بس بيجامة واحدة، خذي معك، خذي معك قميص وبلوزة وبنطلون. شو رايك اخذ هاي واللي لابسته وخلص؟ خلص بكفيك. مو كافي. هلا قبل اي شيء حضري لبسه لبكرة. طولي لي لبسه. انت شو بدك؟ انا شو بعرفني؟ البسي فستان هيك، فستان بس لا برد. لا بلا ما تبردي حرام. لا بعدين ما بيحل فستان، اريد بالطيارة انام هيك. طب يلا. شو انت؟ اسمعي انا هلا لابس اشي. لا لا خدي جينز. اسمعي هذا رح اقلب. طلع علي، خدي الفستان السكن اللي لبستيه لما طلعنا على الهاي. عم تمزح. كثير حلو، خديه بركي هيك. في عندي كثير غيره محمد رمضان. يلا رحمة يلا، ساعتين الواحد يضب شنطته خلصيني، بلاش قرف. ليه؟ مش حلو هذا. ما بتحبه؟ لا. عم تمزح. حياة الله. ليه؟ رحمة يلا. عن جد ما باخده؟ خديه. خلص والله ما بتخليه يجيب نفسك. لا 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 والله وحياة الله لا تاخذيه. يلا. يا محمد رمضان. زي كأنك هاربة من سنة 60. محمد رتب عدل. هاي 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 وشو اسمه؟ ايه هاي كثير حلوة. هيك الواحد بطوي رحمة. وحياتي محمد. خلص يلا انا بنكويهم هناك، يلا خلصيني. يلا يا رحمة. محمد بدك تطوي منيح، انا بس ما طويت لك. طيب يلا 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 اعطيني اعطيني انا بطوي بسرعة. وحياتي اطوي الفساتين على جنب والجينز على جنب. يلا يلا رحمة. شفت هذا شو حلو؟ اعطيني بسرعة بسرعة. خل انت كله هيك بدك تاخذيه؟ خذي شيء بلاش تطلع بردة هناك. محمد رتب عدل. وحياة الله هيو طلع ما احلاه. ها؟ وحياة الله مرتب صح. يلا okay. ما تتفلسفي يلا. محمد شفت هذا هذا هاتيه حلو كثير. بيجامات بعدين. بيجامات ولا لسه عايش؟ استني هذا هيك. حياتي شو مهضوم محمد صاير كثير. محمد مش هيك بطوه. وحياة الله لف، وحياة الله لف، ردي علي ما برجع لك وبضلوا زي ما هم. خلي التيشيرتات اخر شيء، اعطيني يلا يلا فساتين. يلا يلا اللي بعده. محمد متى؟ محمد لازم افكر. خلاص خلصيني انت يلا. هذا الجاكيت اللي انت بتحبه. اعوذ بالله شو بكرهه. ليه؟ ما بحبه. بدك اياه؟ خلص اذا انت ما بتحبه ما شو دخلك فيي انت؟ خلص لا ما بدي اياه. هذا حلو. خلي الجاكيتات اخر شيء. لشو هاي؟ يلا. اخذ هذا؟ هاتيه، شو هذا؟ لا لا مش ما اخذتش انا هيك شيء. في ناس اكيد هناك بيعرفونه هيك لازم نكون. يلا رحمة بجن عليك. يلا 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 اعطيني الجينزات اللي بدك تاخذيهم. وين الجينز هذاك الحلو؟ محمد ما تعمل هالحركات ترى. وين الجينز الحلو؟ بالغسيل. طب هاتي هاتي جينزاتك يلا. ها؟ هذا ما بحبه انا، مش حلو هذا. شو بدك؟ ما في جينزاتي كلهم بالغسيل. هذا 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 هذا. هي واحد هذا؟ لا رابع واحد. اي واحد هذا؟ هذا اللي لبسته امبارح؟ يلا. هيك انا ما بعرف، حياة الله ما بعرف البس. لا هدول، لا هدول لبستيهم امبارح. خلص يلا هاتي بس ترجع بتضبي هاتي. محمد وحياتي في فستان حلو لبستيه مرة بفالي كانه. ايه زي هيك شيء، هيك شيء بعدين عليه احمر شيء. هذا؟ ايوه هذا خديه. خديه اعطت لي واحد ثاني. شو هذا؟ هذا الاسود. انت بتحبه كثير. هلا انا عم بضب لك اواعيك بشرفك؟ مش انا ضبيت لك اواعيك، انت ليش هيك؟ بس حي انا. هاتي. عم تمزح هيك عم ترتب. انت بدك المنيح ولا بدك لا خلص منيح منيح. والله العظيم هيك ما برجع لك، ردي علي. okay حياتي. بركي نسهر. مش حلو هذا. بركي نسهر. كثير حلو باللبس. محمد. طول السكن هذاك وينه؟ اي واحد؟ عم ما لبسته. طب عادي. احلى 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 واحد عليك هذا. شو الدبابيس هاي؟ افتحهم. وين احطهم هدول؟ لعب في واحد وقع. خلص ما تمشي حافي على الارض. يلا يا رحمة. يلا يلا أنا آسفة، يلا خلص أنا تورطت أصلا، قلت لك تعال وياي رتب أصلا. shoes ولا جوتي؟ جوتي أبوت. دبوس. كله جيش رحمة، خدي لك اشي هذا. لا هاي لا ما تاخذيها. ليه؟ هيك خدي اشي. ما بتحبها؟ اشي شغل انه اعتبري حالك شو هذا؟ بدك تاخذيها هاي؟ ايه ايه هي top. Top music. Ready? Top music. يلا. بط.